على فكرة في ظل النظام ما بيعمل الهيلمان اللي انت شايفه بره ده واليفط ويبدو وكأنه سيبقى للأبد، عايز اقول لك معلومة حصرية في هذا البرنامج: 3 من كبار الإعلاميين في البلاد بيبحثوا باستماتة على الهروب في هذا التوقيت. 2 قدموا على تأشيرة في دولتين أوروبيتين، مصر اللي حسابة العسكر محوطاهم كده. 2 إعلاميين و1 رئيس تحرير، كبار الكبار، مش هزود عن كده. منهم 1 خرج لأمريكا مرات وأخوه وابن ومرات ابنه، وفتح شركة ب10,000 انتظارا للحظة الهروب. القصة مش من ال3 دي الفوازير والحزورات، أنا بس بقول لك 3 من الكبار، 2 إعلاميين كبار الإعلاميين و1 رئيس تحرير. كبار الكبار، الصف الأول، واللي هم إيه، تشوفوا هو بيتكلم بتاع مدافع بتاعه، وهم أكتر ناس عارفين إنه هذا النظام مجرم. زي مرتضى كده، اول ما اتزنق في الزاويه بالفيديو بتاع الست اللي ضربته بالشبشب قال لك هتقتلوني ولا تلفقوا لي قضيه؟ فهؤلاء يعلمون. واقول لك مطلع عيلته كلها في امريكا، منهم ال1 ده نجح في تمرير عيلته كلها لامريكا، وعمل شركه وعمل قصه لعله ينفذ من اي خرم. وال3 العسكر حاطينهم تحت جزمتهم، ما قادرين يخرجوا من باب المطار.